Okay، السلام عليكم، شكو حبايب، شو اخباركم؟ وياكم اليوم مهدي علي. اليوم رجعنا لكم بحلقة ردات فعل جدا اسطورية، والخسران راح يزين شواربه. ويانا اليوم منو؟ الكبير جوكر كويت. اهلا وسهلا، حيا الله مهدي علي ومتابعينا الاساطير. اهلا. يا هلا والله. اهلا يا جوكر كويت. جوكر، اليوم الحلقة مالتنا من خمس جولات، الجولة الاولى راح تصير سماح والثانية سماح لحد النهايه. النهاية اذا خسرت بيها وضحكت راح اخليك تزين شواربك، فانت جاهز؟ تم، انا جاهز. انت جاهز للخساره؟ انا جاهز، يلا يا حبيبي يلا. ممتاز. راح اطلع لك مقاطع حسب الشاشة وراح يطلع جوا نقاط وراح يطلع جوا العدد اللي انت تضحك بيه، فتعرف النظام انت اكيد. واضح. يلا. واضح. ابلش؟ بلش. حلو. اصبر، راح يدعمك والله، جاك. Okay. شنو هاي؟ اليوم العالم. هيك ما اسهر وما اقعد للثلاث الاربعه، بدل اكشخ. ما تحاول تشتغل مثلا؟ شغل. كسل. كسل. يا رب، انا عارف. وضع جوكر من قاعد من النوم ويدعي شباب. اللي بعد، اللي بعد. حلو. واحد كمشني منه، قلت عمي والله ما اتحارك، والله ما اتحارك، حتى لو تقتلني ما اتحارك ولا عاجز، الحمد لله لدي من القوة مرعبة، أنفخ عليك كلك تطير، يعني بقوة الله. حلو شباب، ضحك جوكر، ضحك جوكر، نقطة، 1-0، صرنا 1-0. يلا سجلها. اي تم. انا ترى ضحكنا لأني تذكرت واحد. جاء على بالك، تدري منو؟ من هو؟ ماينو. شغل شغل. لو ضارب ابره الثاني كان قرأ الكتب بس يبا. ولا واحد، الله يغفرك، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. Yes. مهدي، انا وياك، انا وياك، نقطة لي ونقطة لك. يلا شباب، نقطة لي ونقطة الجوكر. انا طبعا جاي اشوفه بالكاميرا هاي انه صاير هو قدامي هسه بالكاميرا، فعيني جاي تروح له. شوف شوف العيدة. وجهه، شوف وجهه. Yes. Yes. اول مرة اشوف كلب يستدرج انسان. الله، بس شوي لعبت وياه، جاب جماعته واجى اليوم هو وياي حتى حق. هاي النقطة الثانية لي، الثالثة لي، الثالثة لي، الثانية. انا للحين قاعد اضحك على المقطع اللي فات والله. ما ذاك الابرة؟ إيه. هاي الثانية يلا، ولا يلا. الثالثة؟ ما الثالثة كنا. الثالثة هاي النقطة شباب. اليوم انا وحسن ابو رياض والعجل ويانا، هذا العجل ان شاء الله راح يصير كباب تجري. انا اخوك، أنا عني. شو رد العجل؟ شباب جوكر ضاع، وين راح؟ شباب جوكر ما ضاع. ضحك ما ضحك. إيه، ابد ابد ما ضحكت. جوكر 4-2. بحاول والله بحاول. بقت بحاول. انا مشكلتي بسرعة اضحك. شوف. ما اتحمل. ما طول انت تضحك حلو؟ راح امددنا، خلينا ل10 لان الخمسة حبيبي والله، شفت ايش صار؟ يلا يلا. يلا. تم. اقرا. ذولا كويتيين. حلو. Okay حلو، يضحك. ما ضحك. استغفر الله يا رب، استغفر الله، خلقة رب العالمين. انا ضحكت على ضحكته والله شباب. okay، نقطة لي ونقطة لي. طبعا شباب، النقاط هي انا المونتاج تنكان. متى تتخرج بالغش وتصير طبيب؟ مريض عندي بلاعيم، راح اجيب له توبة وعلاج وتبلد تشي، ايه تشي تبلد خوش. كبس. امه هي قاعدة ساعتين تبع، ما فهمت شيء. ما في شيء، ما في شيء. دايخ لي، انت دايخ؟ لا. لا. ايه، دوقه، بيقولوا طيب كتير. انا اليوم بالديوانيه بدي ها هاي شنو الدمك اللي حاطينه؟ ها طبعا تمثال بالديوانيه يا جوكر، ما حد يعرف شنو انا فكرته. خاف اعلق اضحك. okay. ساكت بالطريقه. زعلت عم الميت، راح اموت ابو علي. جوعان جوعان جوعان، شراتك ايش كبره ونقول جوعان عم يا راسي انت. يقول له راسك ايش كبره، يعني حجمه كبير، يقول له جوعان. شنو شو تضحك؟ ما ضحك، ما لا ضحك. ماكو شيء. ها؟ يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، يحرق ميتين ام الانسان على الصبح يا شيخ. يا فتاح يا عليم. شلون؟ ما انت قاعد تضحك انت. شلون؟ ما جاي يضحك، جاي ابتسم. والله قاعد تضحك. لا، ابتسامه. إيه okay، انت شنو قلت ببداية المقطع؟ لا. قلت ابتسامة اضحك وتعرف وجهك. اضحك الا يطلع صوت. يلا okay. ترى يعني خليك كذي عادي. اي، اليوم اخليك تزيني شواربك يا جوكر، اليوم يلا. شواربك زينين. كمل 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 كمل. يا بشر. باباتي يا اغاتي، بلا زحمة عليك، اكو فد شيء شكله مثل الجوز هذا براسي. انا ادري بيها بعرها هاي. لو سمحتي، في مية صغيره؟ مية صغيرة موجودة يا فندم. خلاص، هاخدها لما تكبر بقى. بويو. تافهه. احط رجلي. يا بالك في جن على طول. ما نجيبه. شنو شنو؟ جوكر. هذه نقطة لي مبدئيا بس ما شوف. فهمت. هاي مال محيبس، حلو، فمن توصل للنهاية يصير توتر ويصير ضجه ويصير قوه، وكل الضغط يصير على اللاعب الشايل المحبس. فهو ايش قال له؟ قال له طق اليد ذيكه مال المحبس وبقى هاي. زين. هو ايش سوى؟ طقين اثنيناتهم، قال له يرجع، يعني عود انا فزت عليه. قال له جيبه جيبه. هاي ما حد يعرفها بس هي جماعة المحيبس، فهاي نقطة سجلت له. وتفلت حباك ما نكفك بالحسين 200 على زقك، بس تعيدها مرة ثانية يغلس الوسط. كسرت الجامع لو مو انت بالله بالي انت اي والله انت يقول لك انت تعاخرك ثول. الله يرضاها، كلب راد ماي يشربونه عرق ليش؟ حلو، سجلت لي نقطة شباب، سجلت لي نقطة من جوكر. جوكر وين انت جاي؟ جوكر جاي يختفي جوا الميز شباب، ما هو ها طلع جوكر. عيد عيد عيد. الكلاب لا، عيد بالعراق. اللقطة الثانية. ما نكفك ثاني. كسرت الجامع لو مو انت بالله بالي انت اي والله انت يقول لك انت تعاخرك ثول. الله يرضاها، كلب راد ماي يشربونه عرق ليش؟ الله اكبر، الله اكبر. ابليس ما يلعب بس. نقطة مهدي، هذه نقطة. بس انت شوف هذه نقطة، ما لي شيء. إيه، شوف شلون يصلون، شلون يقعدون بابا. إيه. هاي نقطة. لا، مالي شغل، ضحكت وخلصت. Okay. لا، خلصت حبيبي. كبس كبس. حلو. خلقة الله، اريد اخربها اليوم، اريد اخرب حتى خلقة الله، حتى خلقة الله. شخص خلوق وطيب وواعي ومثقف ومؤدب. هذا عندنا من اشهر الشخصيات هذا. ابو علوش اختفى، ما ادري، ب 2015 اختفى. شنو الموضوع؟ هذا حكى حكايه، قال ربوا اطفالكم، حلو، وبعد بيها تكمله هاي الحكاية ب 2000 يمكن 13 لو 12 حكاية، الحكاية مال ربوا اطفالكم، لزموا اطفالكم. استوها هسه الاطفال تاهت عن الوضعيه، فهذا لحد الان يذكروه بالحكايه. بعدين خلف الكواليس اسولف لك شنو الحكايه. okay. شباب، اللي يعرف الحكاية مال ابو علوش خليه يكتب لنا بالتعليقات. روح نام. شنو عندك؟ يعني حرامات واحد يجي عنده خلقه ما يجدي. كاظمية تشهد، خذ راحتك. خذ راحتك، خذ راحتك. هذا جوكر من يطلع من الفندق. اي والله. من هو الشخص الملقب بخامس الخلفاء الراشدين؟ البارحة طفى الكهرباء وانا وامي واختي ظلنا نسولف على مرت اخوي، دوت الكهرباء ولقيناها قاعدة يمنا. البارحة ضحك ضحك شباب. اللعبة هذه دائما اخسر فيها. هذه بعد. okay شباب، وحاليا راح تصير اخر جولة انا وجوكر، والخسران راح يزين شواربه. فجوكر، هسه انت حاليا مبدئيا راح تزين شواربك، بس راح نشوف شنو راح يصير. هسه حاليا انت تضحك لو انا؟ كمل كمل. يا حبيبي، اخر نقطة وزين شواربك بس. كمل كمل. يلا. يا مرحب. okay، هاي جوكر بالاختبارات ضحك، طلع صوت. ما ضحكت. طلع صوت، طلع صوت، طلع صوت، طلع صوت، طلع صوت. ما طلع صوت. قاعد تقول عشان حجرتي. شباب، ايه ما طلع. اذا الجوكر ما ضحك كتبوا لنا، اذا ضحك كتبوا لنا، اذا ما ضحك كتبوا لنا. okay. ما ضحكت. لا، متاكد انا ضحكت. الواحد حجرته ما تتعب. ما ضحكت. شغل شغل. بل عليك تربية وسخة، واطي واطي. ما ضحك. طبعا كلمة صمون متكونة ها، تعرفون من هو؟ علي شاكر، صح؟ علي شاكر. كلمتين. طب ما تجرب يا اخي، انت غرمان حاجة؟ انت عندك حاجة تخسرها؟ لا عندي. انت خسران. ضحك شباب، ضحك. الفوز انه الفوز صار لنا. جوكر، باوع، حاليا ما راح اخليك تحلق شواربك. شباب، اكتبوا لنا تحبون اخليه يحلق شواربه قدامكم live لو اخليه يكون شكله هيك او هيك؟ خشي. نفس جاي يشوفونه. خشي. شنو خسي؟ شباب، خشي والله. جوكر، حلق. اكتبوا لنا هسه تعليقاتكم، جوكر اذا وصل هذا الفيديو 500 like اخلي جوكر يزين شواربه، فا okay. اذا وصل 500. 500 زين شواربك. تم. okay شباب، لنا وصلنا نهاية المقطع، اتمنى عجبكم، لا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وشكرا لجوكر الكبير دائما وابدا. يا حبيبي يا حبيبي. بس مع السلامة. سلامة سلام.